خبريني يا ماما، لازم تلاقي لي طريقة لحتى ما خلي جنان تتجوزه للممثل مازن. دخيلك. لك امي الله يرضى عليكي، شو بدك بوجعة هالراس؟ لك يا حبيبتي، انت قاتلة حالك لتجوزي بنات حماكي، تعيد هالقصة ونخلص من هالموضوع بقى. لك اسمعي، بنتك بدها يعني ادعي يتجوزوا. انت بتعرفي شو يعني جنان تتجوزوا لهذا النجم؟ نجم كبير مثل مازن. عدي على اصابيعك، علاقات كل يوم ببلد، يعني غير شوفة الحال وانزع وبرستيج كمان، غير عقود المصاري يلي بالهبل بدها تجي. لك انا بدي اتحمل هذا الكلام؟ مستحيل، لو شو ما صار خليهم ياخذوا بعض. امي انا ما فيني يعني كون نجمة؟ يا لك يا امي. ماما بوسي ايدك لإلي طريقة، اعطيني حل. يعطيكم العافية صبايا. الله يعافيكي. مثل ما ودعتي تلاقي حبيبتي. تسلمي، تلاقي الخير. لك شو وينكم؟ ليش ما عم تجوا لعنا؟ المهم انت عم تجي، شو بدنا احسن من هيك؟ جنان قصدها انه نحن بنروح انت بتجي، ما في فرق، المهم انه بنلتقي مع بعضنا. يلا بسيطة، طمنوني شو في اخبار؟ ايه والله حاسة صار لي سنة ما شفتكم. شايفة؟ لا ما في شيء، تطمني على حطة ايدك، الله وكيلك. جنان حبيبتي، شو اخبارك؟ شو الظاهر ما اجاك عريس؟ لا والله ما اجى لسه، ناطرين الفرج منك ست سارة. المشكلة انه هي القصة بالذات اسمه ونصيب. انا عم يوجعني راسي كثير، طالعة على غرفتي ارتاح. إيه لا سلامتك، بس يعني شلون بدك تطلعي؟ ليكو جوال صار على الطريق وراي. بس يجي اخي حبيب قلبي ببقى بنزل. مسكينة. بنات مالكم منتبهين انه اخر فترة جنان كثير متغيرة؟ عن جد؟ لا ابدا مو متغيرة. ما بعرف، انا حاسة انها متغيرة، خاصة بعد ما انخطبتوا هيك ورا بعض. سبحان الله، بركي يمكن لانه هي ما اجاها نصيب. لا حبيبتي، جنان اوعى من انه تفكر بهي الطريقة. لك خلص اوعى ما اوعى، بالنهاية نحن بنات يا اختي ونتحسس من هالقصة. ليش شو حلم البنت اليوم؟ غير تلبس هالفستان وتقعد هيك على الاسكي، شي بداية. سارة تشربي قهوة؟ يعني هي سكتي؟ لا ابدا مو سكتي، هي قهوة الاهلا وسهلا. ايه اذا هيك اعملي لنا قهوة. يلا. ايه جيداء حبيبتي. نعم. كم مرة بدي لك انت الكبيرة؟ والله لازم تكوني انت المسيطرة بالبيت، ما بصير هيك، وخصوصي انه انت لازم تأمني عليهم، بكره بتسافري وغربة هي. يا الله يا سارة، ضروري تذكريني هلا، والله قلبي محروق عليهم حرق. وانا كمان نفس الشيء. دخليك جنان ما قدرت تزبطه لهذا الممثل، شو كان اسمه؟ قصدك مازن؟ ايوه ايوه هذا. شوفي حبيبتي، نحن مو متعودين لا نزبط ولا نطبق، يعني ما اشتغلنا هالشغلة. خليها لكان هيك قاعدة. حبيبتي يلي قدها صار ولادها بطولة. استغفر الله العظيم، سارة انت ليش ما بتنتبهي لكلامك؟ ليش انا شو حكيت؟ شو حكيتي؟ بدي شيل كلمة هيك هالقد. يوه على اساس حساسين. اضربي انت واخواتك. ولك انا بس بدي افهم شلون بتاخذوا لمازن لعند بيت حماية؟ لك حدا بكب الزيت على النار؟ لك بعد ما عجبته الشقة قلت له رايح على بيت اهلي. تفضل. تفضل معي، شو ساوي له يعني؟ قل له ما في روح عم امزح معه؟ برافو عليك حبيبي، يلا خليه يوقع الفاس بالراس. على كل حال الشاب مو عايبه شيء. يا سلام، جنان تتجوز مازن الأشربي وأنا سارة أتجوز جواد حلبة؟ إيه لا والله